وينك يا؟ انزلي بسرعة، اجري بوظت. يلا روحي، يلا نزلي، اركض بسرعة ولك. لك يلعن دي لعن، رايح الطق بسطلة. ايه روحي، قلت المكان قريب ما في داعي البس علي. في حدا عجب؟ لا ما في، بدي روح. بابا خدوني معكم، خدوني معكم يا لهوي. ادخل لجوا، ها؟ قول له يدخل لجوا. عمامي بابا تعال لك، امشي البس باجرك وتعال بسرعة. ها لكن بتقلي لي بقتلي ان شاء الله، بتقلي لي بقتلي بس. ها تعال روح ولك، خده معك، خده معك، انا ما بقى اروح. بعدين بالله عليك هذا لبس، والله اللي بشوفني بقول لي عمرك 16 سنة وجوزك عمره 80 سنة، ليش هيك قبعتك ومنظرك؟ عم تستعاري مني وليك، عم تستعاري مني العرض الكتويك بعفشك بالشارع والله بخنقك. عينك اترك اترك اترك، والله لو مالي رايح على اهلي والله لاعمل لك طنه ورنه يا شايب يا عايب. بابا بسألك، كبرت ماما ليش تركت وبيشي قدام؟ بس كبرت بدي اضرب مرتي مثلك عشان اصير زلمة انا. سمعانتك ولاك ها والله لا شق تمك. هو بنلحق امك بس اطير مي. بابا تضربني بابا. يا الله ياخذ عمري ان شاء الله، ما حبكت معك غير هون والله. ما لي علاقة سابقتكم. في رابط حطيت لكم اياه بال bio، فوتوا عليه، اضغطوا عليه على 3 نقط فوق وحملوا البرنامج تربحوا منه مصاري صبايا.